السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد لي أوقاتكم أصدقائي وصباح الخير. كيفكن أخباركن؟ اليوم فات الساعة 10 فلوق يوم العطلة، حبيت إني نشرب قهوة ونصحصح وكذا. خليكن معي ولا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة. اليوم عندي يوم كتير حلو، إن شاء الله رح كل مالي رح نزلكن فيديوهات حلوة، وانتو استنوني. أنا هيك بقضي يوم العطلة، انتو إيش بتعملوا يوم العطلة؟ احكولي بالتعليقات شو بتحبوا أنزلكن. العادة ما في تفاعل، على قولة اخواتنا الحلبيين العادة طاول. لازم تدعموني ونكبر هالقناة مع بعض ونكبر مع بعض، وإن شاء الله الأيام الجاية رح يكون فيديوهاتي أحلى وأزبط إن شاء الله بإذن الله. وهيك خلينا نصحصح بالفنجان قهوة نشرب ونقوم نضمضم نلملم وأجلي هالجليات وألبس ولادي ونروح لعند حماتي. وهيك خلصت ولبست ولادي كمان ورح نطلع لعند حماتي. طبعا ابني هون كتير متحمس كمان، عبول حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. اسمعوا منه، حطوا like حطوا like واشتركوا، خليكن معنا للأخير لتشوفوا كمالة الفيديو. طبعا ابني هون عم بزتلكم بوسات، ويلا نروح let's go. وطبعا هون اليوم حبينا نجي نفطر مع حماتي، جبنا هالفولات والفلافل والحمص، يلا نسكبهم مع بعض. يلي على باله لا يحرم حاله. وطبعا كمان الساعة 9 بالليل رحت لعند أهلي. أمي كانت كتير تعبانة، الله يشفيها ويعافيها يا رب. رحنا اخواتي ونسوان اخواتي ما لهم مقصرين، الله يرزقهم ويعطيهم الف عافية، مجهزين العشاء. والله يشفيها لأمي ويعافيها، والله لا يضرها يا رب، ويخلي لكم أمهاتكم. وبصراحة أنا اليوم هيك قضيت يومي، يوم العطلة. انتو شو عملتوا اليوم؟ اكتبولي. وهون طبعا نسوان اخواتي ما خلوني أجلي، صاروا يستلموا الجليات ويجلوا وينظفوا، ويعطيهم ألف ألف عافية. وهيك نظفنا المطبخ وزبطنا، وصار وقت هلا. هون مرت أخي عم بتجهز لنا القهوة. وهيك وصلنا لآخر الفيديو. أنا اليوم هيك قضيتها، فطرت عند حماتي وجينا لعند أهلي تعشينا. وأمي كانت تعبانة، الله يشفيها والله لا يضرها ويطول بعمرها. لا تنسوا تشتركوا وتحطوا like، و bye bye.